على انغام ديال الموسيقى التراثية ديال بلادنا. فهاد الفيديو غنشوفو فيه بعض الحلويات اللي مشهره بهم المغرب، بحال الشباكيه والسفوف اللي ضروري ما تيكونوا في المائدة المغربية في الافطار في رمضان. فالشباكية تعتبر من أقدم الحلويات المعروفة في الطبخ المغربي اللي غني ومعروف، فهي معروفة بالشكل المميز ديالها اللي تتكون مخدومة بالعسل وتتكون مزينة بالجنجلان اللي هو السمسم. السفوف ولا سلو هو واحد الطبق مغربي معروف في المناسبات الكبيرة بالأخص في رمضان، فهو تحتوي على مكونات صحية كبيرة وغنية، تتختلف التسمية ديالو من منطقة إلى أخرى، بحال السفوف بحال السلو ولا التقاوت، وضروري ما تيكون في المائدة مع أتاي المغربي. كيف ما تيقولوا قديم الناس اللي تيمشيو للحج تيديوهم معاهم حيت تيتوفر على مصادر الطاقة كبيرة. فالسفوف هو واحد الطبق ماشي رخيص حيت يحتوي على مواد كثيرة وكبيرة. بلادنا المغرب مشهورة بالطبخ ديالها اللي تيتصنف من الأفضل عالميا، وهذا الشيء علاش تنحمدوا الله على بلادنا. تحياتي.